إذاعة صوت الجماهير من بغداد. السلام عليكم أصدقائي في كل مكان. طبعا اليوم موضوعنا عن إذاعة صوت الجماهير من بغداد. طبعا هذا المحتوى الإعلامي العراقي اللي نتمنى عودته بأقرب وأسرع وقت ممكن. طبعا نتمنى عودة إذاعة صوت الجماهير وإعلاميها المتميزين وبرامجها الحلوة، برامج الترفيه والدراما أيضا. ونتمنى أنه التركيز يا أخوان، التركيز على المحتوى الإعلامي اللي يتضمن إذاعة صوت الجماهير من بغداد، وإذاعة صوت الشباب من دار السلام، وإذاعة جمهورية العراق من بغداد، وإذاعة العراق الناطقة بالكردية، وإذاعة القرآن الكريم من بغداد، وإلى آخره إخوان. ولكن نتمنى أيضا فتح موجة AM لإذاعة صوت الجماهير من بغداد، نفس الموجة العاملة على الAM تنفتح بالإضافة إلى موجة FM. أخوان هذا اللي نطلبه من عندكم، نتمنى فتح موجة للAM لإذاعة صوت الجماهير من بغداد، والمحتوى الإعلامي العراقي القديم. يعني ما أعرف يعني ليش، شنو لازمكم من هذا الموضوع، ما أدري. هذا اللي نطلبه منكم، وإن شاء الله رسالتنا وصلت وصوتنا يوصل لكل المختصين وكل المهندسين وكل العاملين والفنيين إن شاء الله، اللي إن شاء الله اختصاصهم بعد واضح، وجهودهم إن شاء الله يا ربي موفقة وسعيهم مشكور. ولكن إن شاء الله نقول صوتنا يوصل، وصوتنا وصل إن شاء الله، وأكو ناس طيبة وأكو ناس خيرة راح إن شاء الله تساعدنا وتدعم القناة حتى صوتنا يوصل إلى أبعد مكان وأبعد نقطة. هذا اللي نتمنى صوت الجماهير، الإذاعة المميزة المتميزة ترجع. حتى إذاعة صوت الشباب ليش ما ترجع؟ ليش ما ينجمعون بيها إعلاميها القدامى اللي رحلوا إلى إن شاء الله جنات الخلد، واللي إن شاء الله باقين يا ربي العمر المديد إن شاء الله والعمر الطويل. وإن شاء الله نسمع الأخبار الحلوة على كل إعلامينا يعني في كل مكان، وإن شاء الله يرجعون، وإن شاء الله يداومون، وإن شاء الله يعني يرجعون في إذاعتهم الأم، إذاعة صوت الجماهير، وافتتاح أيضا لإذاعة صوت الشباب. نتمنى أنه يكون إذاعة صوت الشباب من دار السلام في محتواها العراقي القديم وأغاني التسعينات. يعني ليش ما يرجع يعني هذا المحتوى العراقي الإعلامي؟ ليش ما ترجع هاي المحتويات الإذاعية من إذاعة صوت الجماهير وإذاعة صوت الشباب؟ ذني ليش ما يرجعن الإذاعتين؟ ليش ما يرجعن؟ هذا اللي نطلبه. حتى التلفزيون، تركيز على تلفزيون العراق ليش ما يرجع؟ تلفزيون الشباب ليش ما يرجع؟ المحتوى العراقي القديم، القنوات العراقية ليش ما ترجع باسم إذاعة صوت الجماهير؟ احنا نتحدث لأن صوت الجماهير أيضا تريد حقها في الإعلام، تريد مكانها، تريد وجودها. ومثل ما تريد وجود القنوات الأخرى والإذاعات الأخرى التي لا وجود لها للأسف. فهذا اللي نتمنوه من كل العاملين والساعين.